أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا محسن يا مجمل يا منعم يا مفضل. امام سجاد علیہ السلام فیقبس پروردگار عالم خطاب بن کسل مولد لإحسان بكن أشيبا لليخم صفات نار دم صفات أشيبا يا منعم للنعمة تنكن أشيبا يا مفضل كم شزد بكن أشيبا لست أتكل في النجاة من إقابك على أعمالنا پروردگارا غس يري عذاب شديانوغنا نجات شايد بيانوك غرز بس بأعمال كونك بھروسہ بامد غل بھروسہ مد بل بفضلك علينا پروردگارا گر غل بھروسے گیدنا يري عذاب شديانوغنا نجات شايد بي دوسر بيري فضل نكرم پوين لأنك أهل التقوى وأهل المغفرة چیزسنا پروردگار يران أهل تقوائين تقوائي أشيبين يران مغفرتنا بخشش بكاني أشيبين تبدئ بالإحسان نعمه پروردگارا يرس يري إحسان زريكا نعمت كون شروبت وتعفو عن الذنب كرما پروردگارا يرس يري کرم نزع پوي زريكا گناه كوني بخشش بيت لهذا فما ندري ما نشكر پروردگارا غیا لرتغفت شامد غسيري نعمت بك شكر با أجميل ما تنشور پروردگارا يرسنيل يخمو لسكن ميوني بريان نغن شكز دك شكر با أم قبيح ما تستور يا يرسني برا أمل كن ميوني شديان نغنزبز دك شكر با أم عظيم ما أبليت وأوليت يا يرز دي شغو امتحان بونغي كنباس دي كان يرس غيا لشا استگي شز دي باس دي امتحان كنين كامياب شايد بدك شكر با أم كثير ما منه نجيت وعافيت يتم أكثر مشكلات كن شديانوغنا يرس نجات تنغز يرس عافية تنغز دك شكر با يا حبيب من تحبب إليك لدي ذات پو اگر گا سوچس يرنگ لرگا لوگ جغنا يرس خوارگا لوگ جغت ويا قرة عين من لاذا بك وانقطع إليك लियरंग दे जात पुइन कि अगर गा सुचिस यरी का पनाह क्यों ना सिर्फ यरंग चले न रिगना यरंग खुई फरेस मिगी रोशनी इन मिगी उदीन اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن أعداءهم أجمعين.